السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا مثل شايفين يا اخوان، اول ما تشوف المصحف بدأ يفرط او بدأ يفك، ايش نسوي يا اخوان؟ براس، شوفوا، براس الفرشة شوية صمغ، وابتدي امشي عليه خفيف خفيف بالمكان اللي هو يعني اللي فيه الفك. شوف، ما نجي نحط لزق، اللزق ما ينفع ابدا، لا تحط لزق ولا تحاول ولا تفكر ولا تحلم تحط لزق. اللزق هذا يضر المصحف. تيجي في المكان هذا، شوف، معليش انا خليني احط هنا. تيجي في المكان هذا، شوف كيف بسيط يعني، ما تطلع فوق، لانك لو طلعت فوق ب... يعني بتعفس الدنيا ويصير لزق. بس هذا نحط كذا زي ما هو كذا ونقفل. اول ما نقفل المصحف نحط عليه ثقل، اي ثقل عندك حطه عليه فوق بس. قضينا كذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.